السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. غنكملوا السيريه ديال الفيديوهات ديالنا. المهم غنشوفوا المومون سينيتيك. يعني كنا شفنا في الفيديو اللي قبل التورسور سينيتيك والتورسور سينيتيك، كاين فيه المومون سينيتيك. يعني عرفنا كيفاش كيتكتب المومون سينيتيك، ولكن غنشوفوا واحد الاكسبيريونس اخرى اللي غنحتاجها بزاف في التمارين. مزيان، يعني شفنا بلي كاين عندنا التورسور سينيتيك، مثلا كنرمزوا ليه باس ديال اس بارابور ا في واحد لي بوين ا هو اش هو الكونتيتي ديال موفمون ديال اس بارابور ا و هي المومون في البوين ا ديال اس بارابور ا. عرفنا جوج تعابير كي كيتكتب لو مومون سينيتيك في البوين ا ديال اس بارابور ا هو لانتيغرال ديال ا ام فيكتوريال في ام بارابور ار دي دو ام. هذا هو التعبير اللي كنا حصلنا عليه، اولا ممكن نحسبوه بدالات الا كان عندنا واحد المومون سينيتيك اخر في واحد البوين. مثلا عرفنا حنا عرفنا مثلا المومون سينيتيك ديال البوين مثلا بي، دونك غيولي لنا في عفوا المومون ديال البوين ا هو المومون ديال البوين بي اس بارابور ار بلس لو كونتيتي دو موفمون اللي كتلعب لنا الدور ديال الريزولطون في الفيتاس ديال مومون دينيرسي فيكتوريال بي ا. حنا باغيين نحسبوا على واحد تعبير اخر باش نحسبوا المومون دينيرسي ديال في البوين ا. هو مهم بزاف، ولكن قبل ما نعرفو خصنا ندير واحد الغابيل حيت حنا باغيين نمونطري على القاعده. اول حاجه كنعرفوا بلي او ام او جي عفوا وهذا هو السونتر دينيرسي هو 1 sur m l'intégrale ديال او ام دي دو ام. دونك ام او جي هي اش هي الانتيغرال ديال او ام دي دو ام. يعني ان ام في ا جي هي الانتيغرال ديال ا جي دي دو ام. عقلوا على هادي. وكنا عرفنا باللي جي ديال او اس موجه بواحد المتجه اي هو اش هو الانتيغرال ديال او ام فيكتوريال اي فيكتوريال او ام دي دو ام، واللي كيساوي الماتريس دينيرسي ديال السيستم واحد، يعني هو البرودوي سكالير ديال الماتريس في هذيك الفيكتور اللي عندنا. دونك الا جينا نديرو البوان ا ديال اس يو بكل بساطه بلاصه او غنديرو ا هي ا ام فيكتوريال يو فيكتوريال او ام دي دو ام، وحتى هي كتساوي الماتريس فوا ديك الفيكتور اي. غنفترضوا بلي كاين عندنا واحد الغوبير او، هذا غوبير ار، كاين واحد السوليد عندنا واحد البوان ام عندها دي دو ام، هذا السوليد اس كاين عنده واحد الفيتاس في ديال ام بارابور ار. دونك كاين غنفترضوا بلي كاين عندنا واحد البوان ا كناخدوها ابارتمون اس. عندنا اس اون موفمون par rapport à R. وعندنا M، عندنا M هي دي دو M هي لا ماس دو بوان M. افيك هذه الأهم هي أن A appartement S. عندنا لو مومون ديال بوان ا ديال اس بارابور ا كما كنعرفوا هو لانتيغرال ديال ا ام فيكتوريال في ام بارابور ار دي دو ام. هنايا غنديرو ديك غولاسيون ديال
فارينيون مثلا غندخلو مثلا واحد البوان ا، هنايا د في ام غنحولها ل في ا. كيفاش؟ غتولي لنا ايكال لانتيغرال ديال ا ام فيكتوريال في ديال ا ابارتمون ار بلس اوميغا ديال اس بارابور ا ار فيكتوريال ا ام. واش هادي دو ام؟ مزيان. فرق لانتيغرال مومون ديال اس بارابور ا هي لانتيغرال ديال ا ام فيكتوريال الفيتاس ديال ا بارابور ا دي دو ام بلس لانتيغرال ديال ا ام فيكتوريال اوميغا ديال اس بارابور ا فيكتوريال ا ام دي دو ام. هذا شنو هو؟ هذا هو الجي ديال ا اس، ولكن هنايا بلاصه او كاين عندنا اوميغا ديال اس بارابور ار. دونك يولي التعبير يولي عندنا التعبير مكتوب على الشكل مون ديال ا هو لانتيغرال ديال ا ام دي دو ام، يعني هاد دي دو ام اللي كاين عندنا هنايا ندخلوها لحدا ا ام فيكتوريال في ديال ا بارابور ار بلس هاد التعبير هذا شنو هو؟ هو في النهايه هو الماتريس فوا هذيك الفيكتور انيتير. في هاد الحاله عندنا فيكتور انيتير هي اوميغا، هي الفيكتور روتاسيون. مزيان. دونك هي ماتريس ديال ا اس فوا الفيكتور ديال روتاسيون اوميغا. مزيان. هادي اشنا هي؟ هادي اللي هنايا رجعنا هادي اللي كنت قلت لكم عقلوا لها، هي هادي. عفوا هادي اللي هنايا بالنسبه لنا هادي هي التعبير ديال هادي التعبير ديال سميتها كاع الكونتيتي دو موفمون. التعبير ديال الكونتيتي دو موفمون، والتعبير ديال الكونتيتي دو موفمون ما هو الا ام في ا جي. عفوا هنايا ماشي جي، هنايا راه ام. هنايا علاش عرفت دابا علاش لفت هذا هو التعبير ديال اللي كنا حصلنا عليه. لقينا حنايا الانتيغرال ديال ا ام دي دو ام. دونك انا غنعوض ام جي. مزيان. دروكا صدقتي هي هاديك في في ديال ا بارابور ار بلس الماتريس ديال السيستيم في البوان ا فوا اوميغا ديال اس بارابور ار. دونك غيولي عندنا التعبير اللي غنحصلوا عليه، ولا التعبير اللي غنخدموا به بزاف ديال ليكزيرسيس، هو لو مومون ديال البوان ا هي ام في ا جي فيكتوريال في ديال ا بارابور ار بلس لا ماتريس ديال ا في اس فوا اوميغا ديال اس بارابور ار. هذا خصكم تعقلوا عليه، يعني هذا هو المهم في هادشي كله. هذا كان ديمونستراسيون باش نوصلوا على العلاقه. دونك يعني وصلنا ان التعبير ديال المومون ديال واحد البوان ان، التعبير ديال المومون سينيتيك في واحد البوان ا ممكن يتكتب على هذا الشكل باغ ديفينيسيون. الا كانت عندنا واحد المومون واحد البوان ديجا حسبناها نقدروا نستخدموا هذه الخاصيه هذه. كاين عندنا كنستخدموا هذه، ولكن هنا كاين جوج الحالات. سي عندنا ا كونفوندي مع جي، يعني ا مطابقه مع جي. الا جينا نطبقوا ا مطابقه مع جي، دونك غنجي غنعوض ا بجي، غيولي عندي ام ا عفوا جي فيكتوريال
في ديال ا بارابور ار هادي اش غتساوي زيرو، حيتاش هاد المتجه غنمشي لنا الفيكتور نيل. دونك هاد التعبير كلشي غيساوي زيرو. في هاد الحاله غيكون عندنا المومون ديال ا بارابور ديال اس بارابور ار هي اش، هي لا ماتريس ديال ا اس فوا اوميغا ديال اس بارابور ار. يعني اللي جا كنا حسبنا كانت عندنا مثلا ا كونفون ديال جي وديجا حسبنا لي ماتريس دينيرسي دونك وكانت عندنا اوميغا غتسهل علينا اننا نخدموا بهذه الطريقه، غتوصلنا لنتيجه دغيا. يا اما سي عاوتاني ان ا فيكس في الغوبير دون في الغوبير ار. يعني فاش كتكون ا فيكس يعني جينا لهنايا الفيتاس، التعبير ديال الفيتاس ديال ا بارابور ار اشنا هي الديريفي ديال او ا سور دي دو تي. مثلا الا كانت عندنا هاد هادي عباره عن واحد فيكس دونك هاد الديريفي كلشي غيمشي للزيرو، يعني هاد الفيتاس غتمشي للزيرو. الا كانت هاد الفيتاس هادي تمشي للزيرو اش غيمشي للزيرو، دونك غيبقى عندنا لو مومون ديال ا ديال اس بارابور ار هو الماتريس ديال ا اس فوا اوميغا ديال اس بارابور ار. دونك هنايا كاين عندنا جوج الحالات غتسهل لنا الحساب. الا جاب الله كانت عندنا كونفوندي مع جي او لا افيكس في دون روبير ار ديريكتومون غيكون عندنا لو مومون هو عباره عن ماتريس فوا فيكتور ديال روتاسيون اوميغا. كنتمنى يكون الشرح واضح وبسيط. بون شانس.